يا قوافي وذعذع يا هبوب، استعدي يا قوافي وذعذع يا هبوب، نردع اللي ما يجمل وجزله ننتله، ما يهيض الجاش يكود مع وقت الغروب، هاجسي يقبل ويقفي ولاني بجهله، الهبايب تصطفق من شمال ومن جنوب، ومن جهل ما يرتفع فوق يرجع لأسفله، حلها عندي اليسار قدامي دروب، لو بجامل تبع طالت علي المسألة، باختصر ما قلت والله يكافينا الذنوب، الحرارة تشوم والدحل مقيالة عله، البحر والموج لا عام من قوة الهبوب، يطرد موجه وصلف لها وزد جوله، لانتهى الأول تقفاه من بعده ينوب، لين زبده باخر الطاش يثبت بسهله، التجارب علمتنا الصراحة واللعوب، كثر من هو بالبشر كيف يرجونه هله، ان حضر ما سد والراح ما قيل محسوب، لو تشربك حبل الايام ما قال ازهله، تميز الرجال بالفعل لحان النشوب، ان ورد هداج ولا برك فيه جمله، كان دلوه لا جذبها قرح المشروب، يرتفع للشامخه يوم فعله جمله، وكانها كالمسرحية وتلميع النصوب، الجواب يرد حسب اتجاه الأسئلة، بالعرب من شاب راسه وعقله دوب دوب، يلقح الانثى ولا حاف ربع المرجلة، مشكلة وإن كان تعجبها العذر اللبوب، بنت حوا كيف بالله هذا تقبله، وعن دروب الخبث مع كبر سنه ما يتوب، كثر من يجهل مكانه ويجهل منزله، ما شهر بأول شبابه بنطاح النبوب، لا انتصف بالعمر ما عاد ينفع مجله، ما نجح بالصف الأول ومحصوله رسوب، ينتظر ويعيد بالصف حتى يكمله، وفي ختام القول سبحان علام الغيوب مثبت الأركان، وإلهنا ما نجهله. سعد بن تركي بن سحوب.